السلام عليكم ورحمة الله. تنتمنىكم تكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنقترح عليكم محاشة البصل بالأعشاب اللي كتجي هائلة، كتجي بنينة بزاف وصحية. وإلا عجبتكم تبعوا معايا حتى الأخير وما تنساوش اللايك. على بركة الله نحضر معكم هاد الحسة. على بركة الله لهاد الحسة ديال البصل غنحتاج لهاد البصله الخضاريه بالخضوريه ديالها، اللي بطبيعه الحال نقيتها غسلتها مزيان ونقيتها. غنستعملها بالخضوريه ديالها لان الخضوريه ديالها مفيده بزاف في الصحه، يقي من نزلات البرد وكيقوي المناعه، ومفيد بزاف وكيعطي واحد لوغو زوين لهاد الحسه. وغنحتاج لهاد الحسه خمسه ديال الفصوص ديال الثومه يكونوا متوسطين، وشويه ديال الزير وشويه ديال الزعتر، ومن احسن يكونوا طريين، مع القليل من الفلفل الاسود او البزار، وشويه ديال الملحه. صافي هنا كنقطع البصله بهذا الشكل، وغنحتاج للزيت الزيتون، والثوم غنبقاو نقطعو غير على جوج بهذا الشكل. وفي الطنجره كنوضع شويه ديال زيت الزيتون، وكنرد فيها هاد الفصوص ديال الثوم. صافي كنزيد عليها البصله، صافي غنخليها حتى تطلق البصله الماء ديالها. وغادي نزيد عليه شويه ديال الزير وشويه ديال الزعتر، وغادي نغطي عليها ونخليها حتى تلق البصله الماء ديالها وتعلق. صافي هنا كما كتشوفوا البصله بدات لقات الماء وبدات كتنزل. البوطه تكون مهيله، تكون ناقصه. صافي هنا مغامره كنحركوها، كنقصوا عليها البوطه باش تطلق الماء، وغادي نزيد عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. صافي كنعاود نخلطها، كطلع فيها واحد الريحه رائعه بهاد العشوب، كتعطيها واحد لوغو زوين بزاف، والريحه ديالها زوينه. وفي هذه المرحله بعد ما نزلت البصله غادي نضيف واحد شويه نتاع الزعفران شاره، وهو تيبقى اختياري، كيعطيها واحد نكهه رائعه، ولكن كيبقى اختياري حتى كتجي زوينه غير بالزعتر والازير، كيعطيها واحد نكهه رائعه. صافي هنا بعد ما نزلت البصله غادي نمرق عليها بالماء مغلي. صافي هنا بعد ما ضفت الماء مغلي غادي نخليها طيب واحد شويه. المهم راه البصله دغيا كطيب. صافي هنا بعد ما طابت الحسه غادي نحيد فيها هاد العواد ديال الزعتر وديال الزير،
وغنضيف ليها جوج القطع ديال الفرماج مربعين ولا مثلثين. المهم انا غنضيف هاد الجوج ديال القطع، وتقدروا تستغناو عليهم الا ما كيعجبكمش بطبيعه الحال. تقدروا تخليوها غير هكا غير بالعشوب، كتجي رائعه، كتجي زوينه بزاف. صافي هنايا بعد ما حيدت فيها هادوك العواد ديال الزعتر وديال الزير، وطنضيف ليها جوج القطع ديال الفرماج. صافي من بعد كنطحنها. وهذا هو الشكل النهائي نتاع الحساة البصل. الصراحه كتجي رائعه، كتجي بنينه بزاف. تنتمنى تنال اعجابكم مشاهدينا الكرام، وكنزينها بواحد شويه نتاع زعفران شعره عفوا مع شويه ديال الزير. كنتمنى تنال اعجابكم مشاهدينا الكرام، والى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.